September we met, I could tell by your smile. You hadn't been with a good girl like me in a while. Yeah, you were impressed, couldn't leave me alone. Text me every time that you pick up the phone. And I had control in the driver's seat, but my hands are slipping off the wheel. Now the tables have turned, now I'm up all night. September we met, I could tell by your smile. You hadn't been with a good girl like me in a while. Yeah, you were impressed, couldn't leave me alone. Text me every time that you pick up the phone. And I had control in the driver's seat, but my hands are slipping off the wheel. Now the tables have turned, now I'm up all night. السلام عليكم البنات ومرحبا بكم معايا في مطبخ ام البنات البسيط. اليوم ان شاء الله غادي نحضروا مع بعضياتنا العجين المورق اللي غنصاوبوا منه دي جالوزي ان شاء الله على قد الحال. يعني خصكم غير كتحاول يعني تغير من الروتين ديال رمضان وتبدل شويه البنات. ان المقادير ديالك كما كتشوفوا فيهم قدامكم. عندي قريصه ديال الملح، وهنايا مبدئيا راه عندي تقريبا واحد الكيلو ديال الفورس، ما ثابتش كيلو يعني ما كاملش كيلو ولكن تقريبا. غادي نضيف ليه الملحه تاعتي. هنايا عندي 4 كاس ديال الزيت الروميه، يعني الزيت النباتيه اي نوع كان عندكم غادي نضيفها حتى هي. وهنايا عندي الماء، انا الماء واخداه من الروبيني عادي البنات، الماء راه دافي الحمد لله والجو دافي يعني ما محتاجينش نسخنوه. وهنايا كيف ما كتشوفوا عندي الزبده ديالتي التورق، من بعد غادي نرجع نهضر لكم عليها. بسم الله. هنايا البنات غير من باب العلم بالشيء، العجينه ديالتي ما خصهاش تكون مرخوفه، يعني تكون قاصحه شي شويه باش نقدر ندلكها ونخدمها يعني بالزبده. انا الا كانت العجينه مطلوقه ليا والزبده مع الحراره ديال الخدمه غادي تطلق، يعني غادي تولي شي شويه ما هياش. نعجن العجينه ديالتي ونكون معكم ان شاء الله. كما كتشوفوا معايا البنات انا طميت العجينه ديالتي، ها هي، يعني ما غادي ندلكها ما والو. غادي نمشي نغسل يديا ونرجع معكم باش نطبقوا عمليه الزبده. انا رجعت معكم البنات. كما كتشوفوا العجين ديالي، انا غادي نجيب موس باش نوريكم اش غندير. بقاو معايا ما تزابيوش. فوالا هانتوما تشوفوا البنات، غنضرب العجينه ديالتي هكا على 4، غنفلحها على 4. هانتوما كيف ما كتشوفوا باش تسهل عليا التحل. هانتوما حقاش العجينه ما مخدوماش ما مدلوكاش البنات، يعني العجين المورق ما كيتدلكش. نتوما كتشوفوا معايا هنا عندي الزبده. تقول لي اش من زبده هذه ام البنات؟ انا غنقول لكم اش من زبده هذه. ها انتما البنات، كذب عليكم الكذاب اللي قال لكم العجين المورق ما يطلع الا بالزبده ديال التوريق، كذب عليكم. تقدري تخدمي باي نوع من المارغرينا البنات عن تجربه، وانتم غادي تشوفوا. يعني نسرح العجين ديال الزبده ديالتي. الا كتشوفوا معايا انا راه ضربتها هنايا شويه بالمدلك بسطتها باش تسهل عليا نحطها في وسط العجين. هانتوما فوالا. هانتوما البنات كنذكر ها الزبده اللي خدمت، ها الزبده باش خدمت. العجين المورق ما طلعلكش في حاله وحده الا خدمتي بالزبده ديال الماكله يا البنات. الا خدمتو بالزبده ديال الماكله يعني زبده سونطرال، زبده العبار البلديه اللي كنقولوا حنا العبار البلديه ديال البقر ما تخدمش. واي نوع من الزبده ديال الماكله راه ما تخدمش. انا كنحاول نجبد العجينه ديالتي باش نغطي الزبده، يعني المهم الزبده تغطى البنات، الزبده تغطى تكون في قلب العجينه لداخل، ما كيهمش الشكل اللي غادي تحصلي عليه. هانتوما انا الزبده ديالتي راها لداخل. دابا عاد غادي نخدم. بسم الله بسم الله.
حاولوا البنات تلعبوا على الطول قد ما كتلعبوا على العرض، اولا تلعبوا على العرض قد ما كتلعبوا على الطول، يعني قد ما كتخدموا الطول تخدموا العرض، ما تفرطوش في شي جهه تعطيوها الطول اكثر من العرض اولا العرض اكثر من الطول. حاولوا تقادوها يعني تمشيو بواحد الشكل ديال المستطيل. فوالا هذا التور الاول ديالي البنات. ونبغي نقول واحد الحاجه البنات، الزبده ضروري تكون بارده، يعني من الثلاجه ديريكت، من الثلاجه ديريكت الزبده ضروري تكون بارده البنات، والا راه غادي تسيح معاكم. نتوما الا لاحظتوا انا الزبده ديالتي راه ما خرجت لياش. فوالا شوفوا البنات، لاحظوا معايا البنات كيفاش درت ليها الطريقه ديال المسمنه البنات. هنا انا لاحظت بعض البنات تيشرطوا عليك يعني هاد الفتحه هادي الزديه ديال العجينه ضروري تكون على يدك الشمال. انا ما كنخدم لا شمال لا يمين فين ما جات، باش ما نكذبش على الله، يعني كنخدم عاديه. هنايا غادي نحاول نبسطها بشويه بشويه. في هذه المرحله ديال البنات يعني تحكموا في المدلك ديالكم، حاولوا تمشيو تدريجيا باش ما تفوتوش الحواف ديال العجينه، يعني ما يخرج لكمش الطرف الفوقاني على التحتاني اولا التحتاني يخرج لكم على الفوقاني. فهمتوني اش بغيت نقول لكم البنات؟ فوالا بحال هذا الشكل هذا انا ما نبغيش هكا باش ما تضيع لي حتى شي حاجه في العجينه تاعتي. نتمنى تكونوا فهمتوني البنات. هي راه كتقصح شي شويه، كتبغي شي شويه ديال الكتاف، ايوا ما فيها باس نخدموا شويه، يعني كنمشي معها دقه دقه البنات. ها واخا سطح العمل شي شويه عندي لا حول ولا قوه الا بالله، يعني ما نقدرش نخدم في هذه البلاصه هذه بحكم هاد الشقات اللي ما بين الفايونسات. هاد البلاصه هذه كتجيني مزيانه في التسرح ولكن راها صغيره، الله غالب، الله يحن علينا بما حسن، هذا اللي نقدر نقوله. انا خدمت دابا على الطول البنات، غادي نحاول نخدم على العرض كما قلت لكم بحكم البلاصه فاش كنخدم شي شويه صغيره، ولكن غادي نسعف معاها. وبالنسبه للبنات اللي متوفر عندهم يعني المدلك ديال الجراره، يا سلام يوفر عليك شحال، يعني هو كيدرسي العجينه بلا مجهود. اما هذا الا ما دفعتيهش ما يتدفعش، هذا طالب دفعه هذا. فوالا البنات التور ديالي الاول انا ساليتو، انا غادي نعاود نخدم التور الثاني ان شاء الله، يعني اللفه الثانيه باش نضمن يخرج لي الفيطاج ديالي باكبر عدد من التوراق. فوالا ما كيهمش البنات هذا يجي صغر من هذا او لا، ما كيهمش، المهم على قلتو هادو يتزداو ليا البنات، هذا الريوس هادو. فوالا حبسوا تسناو، شوفوا ها هاد الريوس هادو خصهم يموتوا على بعضياتهم البنات. كنأكد على هاد الحاجه، هاد الزديه هادي خصها تصمت شويه ديال الفرص لداخل، ونعاود نطوي.
غادي نبقى بهاد العمليه البنات حتى نكمل لي تور ديالي. وانتم لكم الاختيار، يعني تقدروا من 4 لي تور، من 4 اللفات حتى ل 6 اللفات الا بغيتوا العجين ديالكم يخرج يعني بشكل مزيان. حتى 4 اللفات راه كتخرج بهم التوريقه زوينه. ونتلاقاو ان شاء الله. رجعت معكم البنات كيف ما كتشوفوا لضيق الوقت، يعني وحنا في رمضان، يعني خصنا نسربيو روسنا. انا لاباط ديالتي طلقتها، قلت لكم بعد التور الرابع، يعني من بعد الطويه الرابعه طلقتها وقطعتها طروفه بقياس واحد تقريبا، بقياس واحد قطعت 4 طروفه، والخامس ها هو. ودوك لي بوند لي شاطو ليا حاولت ندير منهم طريفات نلصقهم هنا في الجناب. كيف ما كتلاحظوا انا لصقتهم هنايا في الجناب باش نشكل نصنع حاشيه الحشوه ديالتي باش ما تهرقليش على الجناب. وتكيتهم بالراس ديال الفرشيط او موس او لا بقطعه ولا كوبابات ولا شي حاجه عندكم، هي باش تثبتوهم بطبيعه الحال مع الصفر ديال البيض من التحت. يعني دهنوا بصفر البيض، عاد تحطوا لا بوند، عاد تتكوها بهادشي اللي قلت لكم، يعني باش تثبتوها. وها نتوما كتشوفوا الشكل الاول انا راه عمرته غير بالكونفيتير يعني لداخل. ولي طرونش ديال الشهديه يعني على قدي، يعني اش غادي نقول لكم، يعني على قد الجهد على حسب المتوفر. وكما كتشوفوا لي بوند راه مدهونين بالصفر ديال البيض. هذه لا كريم ديال الحامض بمايزينا، يعني عصرت الحامضه واحد 4 الحامضات اولا 5، عصرتهم، حيدت العظم، حكيت القشره ديال 2 حامضات منهم، ودرت 2 معالق كبار ديال مايزينا، و4 المعالق او 5 ديال على حسب الذوق اللي نتوما اللي كتبغيو. انا درت 5 المعالق ديال السنيده ورديتها فوق العافيه حتى تقالت ليا، وخليتها حتى بردات، وعمرت بها لداخل ديالي ديال لي جالوزي ديالي. نكمل الطريقه ديال التزيين ديالي، يعني نستف الشهديه ديالتي في الاخرين، نشوفوا الشكل النهائي ونتلاقاو. البنات هذا هو الشكل ديال لي جالوزي ديالي اليوم معكم. الشكل النهائي ديالهم ما قبل الخطوه الاخيره، يعني باش يدخلوا دابا للفران. ان شاء الله يدخلوا الفران يطيبوا ونتلاقاو في الشكل ديالهم النهائي ان شاء الله الرحمن الرحيم، ونشوفوا كيفاش التقديم ديالهم. واخيرا البنات انا معكم بالشكل النهائي ديال لي جالوزي ديالي، كما كتلاحظوا كيف جاو، يعني شي حاجه بسيطه على قد الجهد. هذه خليتها عاديه تحسبوا لشي وحده في البنات ما تبغي ليش سكر كلاصي من الفوق. هذه حتى هي، هذه ديال لا كريم سيترون، وهذه ديال الكونفيتير عاديه. وهادو بجوجهم ديال الكريم سيترون، رشيتهم شي شويه ديال السكر ثقيل، يعني التفنين و بريزونطاسيون على قد الحاله البنات. نتمنى تقبلوا عليا. هذا هو الشكل النهائي البنات. انا غادي نحاول نوريكم لي جالوزي ديالي من التحت يا رب. نتوما كيف ما كتشوفوا البنات، يعني لي جالوزي ديالي راهم طايبين. نتوما وهل تحت البنات، يعني راهم طايبين واخدين حقهم في الطياب. شي حاجه كنوع من التغيير البنات، كنوع من التغيير لا غير. مرات تبارك الله كل وحده عارفه شنو كدير، يعني حتى وحده ما خطاتها الموهبه. وهذا هو الشكل النهائي البنات ديال الوصفه ديال اليوم. نتمنى تعجبكم، والا عجبتكم ما تنساوش لايك سبسكرايب للقناه والجيم او لايك للفيديو الا عجبتكم الوصفه ديال اليوم. نتلاقاو ان شاء الله في فيديو جاي.